كلي صحتين وعوافي. يامو، هاي الصفيحة انت اللي عاملها ولا؟ يامو لا تحطيني بخانة اليك، خلص كلي صحتين وعوافي. يلا انا بخاطري. مع السلامة، الله معك يامو. الله يخلي لك هالأب اللي عندك. بس ليش بده يتجوز أرملة الحمصاني؟ بعد الكبرى جبة حمراء؟ يعني لحد هلا ما حدا منكم راح لعندها. شو كنا عم نحكي يا شيخي؟ الله يخلي لي اياك. والله نحن لنا الشرف بالولد وبأمه وبسته وبكل شروشه. انا خصصت الجمعة ذابح خروفين للطفية ولا ابنها ولا ابن ابني. بارك الله فيك يا ابو عصام، بارك الله فيك. الله يخليك. وانا رايح اخبره. خلينا. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. شلونك سيدنا؟ اهلين عصام. شو عم يقول والد من قربة الحكاية؟ لك سيدنا نحن بنعجبك. بارك الله فيكم، بارك الله فيكم. يلا السلام عليكم. مع السلامة. اخ يا ريتنا حسبنا حسابه بالصفيحة. والله لو بيذبحوا 10 خواريف قلبي مو رضيان لا عليه ولا على امه. قال رتوه قال. بقى مرت عصام طلعت حبلة، كل هالشي صاير معكم وانا ما بدرى بشي؟ اخي هاي شغلة نسوان، انت لا تشغل بالك فيها. مثل ما بدك. شو حتغديني يا اختي؟ عنا مفركة كوسة وفول مقلى.